من ديوان لافتات ثلاثة للشاعر العراقي أحمد مطر، قصيدة الأمل الباقي. غص فينا السيف حتى غص فينا المقبض، غص فينا المقبض، غص فينا. يولد الناس فيبكون لدى الميلاد حينا، ثم يحبون على الأطراف حينا، ثم يمشون ويمشون إلى أن ينقضوا. غير أن منذ أن نولد نأتي نرقض، وإلى المدفن نبقى نرقض، وخطى الشرطة من خلف خطانا ترقض. يعدم المنتفض، يعدم المعترض، يعدم الممتعض، يعدم الكاتب والقارئ والناطق والسامع والواعظ والمتعظ. حسنا أيها الحكام لا تمتعضوا، حسنا أنتم ضحايانا ونحن المجرم المفترض. حسنا ها قد جلستم فوقنا 20 عاما، وبلعتم نفطنا حتى تفتقتم، وشربتم دمنا حتى سكرتم، وأخذتم ثأركم حتى شبعتم. أفما آن لكم أن تنهضوا؟ قد دعونا ربنا أن تمرضوا فتشافيتم، ومن رؤياكم عل ومات المرض. ودعونا أن تموتوا فإذا بالموت من رؤياكم ميت، حتى قابض الأرواح من أرواحكم منقبض. وهربنا نحو بيت الله منكم، فإذا بالبيت بيت أبيض، وإذا آخر دعوانا سلاح أبيض. هدنا اليأس وفاتنا الغرض، لم يعد من أمل يرجى سواكم. يا أيها الحكام بالله عليكم، أقرضوا الله لوجه الله قرضا حسنا وانقرضوا.